دونك رجعنا لكم مرة أخرى. نكملوا توا جست نكملوا نلحقوا بالضبط مع الجماعة معناها اللي حضرت في وسط الفورماسيون اللايف سيشن. دونك مش كي تحضروا نتوما السيونس الجاية تلقاو روحكم معناها معنا في نيفو. دونك باهي the next thing اللي باش نعملوه باش نركحوا تو البالت. دونك لنا باش نبداو نخدمو على الشوتينغ انيميشن. دونك هذيك البالت نتاعي باش نرجعها للدراجون للموفينج تول بلوتو، لأن باش نطيح في السايز متاع البلد خاطر it's way too big. دونك لنا هكا 0.15 اللي واحد يلقى فاليو خير من فاليو معناها عجبته فاليو خير دونك يستعملها 0.12 0.12. I think this value is kinda good. باهي دونك هذيك جست باش نخليها غادي شوية باش نعطيها ريجد فاليو دي باش نعطيها sprite render. I think all I need is rich body 2D. باهي حاجة أخرى اللي هنا زاد تخمو في البالت اللي هي ماهيش تعمل روتيشن على زيت وماهيش خاطر البالت سبيد is so fast. دونك ماهيش باش تعمل شو نقولها لأن البالت متاعنا ماهيش باش تعمل معناها ماهيش باش تمشي وتطيح. دونك نخليوها حاجة كايندا لوجيك خاطر البلد سبيد معناها يبدا ياسر قوي دو تيل سورت اني هي تخرج من الجان. دونك تبقى تمشي معناها لونج دوريشن وهي هكا ستريت من بعد تبدا تطيح بشوي. باهي دونك لنا باش نفريزيو البوزيشن حدا على اليكريك. باهي هذيا حاجة. دونك ان برانسيب البلد متاعنا غادي كي مانيش نزيدو فيها حد شي. باهي البلد هادي تو باش نزيدوها للبريفاب. دونك حاجة بركة هني باش نعملوها we will add a tag of name ballot maybe for later use. شكون يعرف نجمو نستعملوه التاج هذاك. باهي لأن الكاركتر متاعنا عنده تاج متاعو player والبالت عندها التاج متاعها بالت. باهي دونك باش نهبطو في الدوسي بريفاب فوالا باش نفسخو من الجيم سين متاعي. باهي حاجة أخرى زاد جوست نوريها لكم هنا. دونك لنا عندك فليب اكس وفليب واي فليب وايل وفليب اكس. باهي ان فاكت تو مثلا في الكام تاعنا احنا هنا كي خذينا الكاركتر we had two animations. معناها عندنا الانيميشن تاع الليفت وحدها والانيميشن تاع الرايت وحدها. وكان لاحظتوا سيرتو في الديث انيميشن سيرتو دونك شحال الانيميتر كاركتر نتاعي لهنا. باهي سيرتو في الديث انيميشن باش نوريكم الحكاية هنا. باهي سيرتو في الديث انيميشن كانت فما ديفيرونس. باهي اكزامبل الداينج هذيا اكزامبل لازم نتشيكي هذي. دونك جست ما فماش روتور هذاك علاش مرجعش. he will face this way والداينج this way. دونك فما ديفيرونس سيرتو في الفازة متاع الشعر. دونك اذا كان الجيم تاعك تستحق انه كل سبرايت معناها كل فريم تتصور سيباريمون الليفت تتصور وحدها والرايت تتصور وحدها سينو you can use just only one frame. بعد كي تقلب في مثلا لهنا في الكام تاعنا اكزامبل البلد نجم تعمل فليب اكس دونك تولي مقابلة اليمين ولا مقابلة اليسار. باهي دونك فوالا. باهي باهي فوالا. دونك لنا بعد كي نمشيو الكاركتر متاعنا باش نعاود نرجعو الجيم سين متاعنا هنا باش نجرتيو to empty objects. باهي
قول لقاي شنو باش نعملو بيهم كي empty objects هذوما. باهي دونك لنا انتي عندك الكاركتر نتاعك. باهي وقتاش تعمل shooting he has to instantiate the bullet. دونك البالت نتاعي باش يعملها انستانسياسيون. باش يعملها انستانسياسيون فين بالضبط؟ دونك لنا لازم نحددلو اسكو هو باش ينستانسيها على اليمين ولا ينستانسيها على اليسار. دونك فعوض اني نبقى نعمل في كالكول صنعت empty object حطيته على الكاركتر نتاعي باش نسميه مثلا هنا باش نعرف نفرق. مثلا هذا يكون اسمه bullet position left، الآخر يكون اسمه bullet position right. فوالا دونك تعال هنا باش نجيو للكاريال. دونك bullet position left لازمها تمشي للليفت. دونك اني I remember the value لازم نحط لاني هكا 30 طلع لهني شوي لازم نقولو 9 is enough. باهي دونك في الآخر زادو كيف 0.3 0.09. دونك فوالا الأوبجكتس هذوما زوز موجودين مع الكاركتر متاعي. دونك تحت الكاركتر معناها they are child of the character. باهي هذي حاجة. تو باش نعاود نمشي للكاركتر متاعي اللي هو هذا معليش نمشي للسكريبت متاعو هو. باهي في وسط السكريبت متاعو باش نمشي نعمل another void another void another method اللي هي اسمها shooting. باهي عندي حاجة أخرى زادة لهني باش نعمل to public game object باش تسميهم bullet position بس مثلا left bullet bullet was right. باهي نعمل هكا ما جوش نبدل اسم هذه اللولة minuscule خاطر هاي it's a variable. دونك باش نسيفي حد لهنين باش نجي للvoid shooting تاعي. دونك فوالا باش نديرها في المين برغم ما تعمل حتى شي دونك ماهيش باش تأثر. باش نرجع لليونيتي دونك أول حاجة باش نعملها باش نمشي للكاركتر نتاعي. دونك في وسط السكريبت فوالا باش نلقاو تو public variables. دونك كل واحدة باش نعطيها باش ندراجيلها. مثلا هذه اللي هزيتها left دونك لازم تاخد left. هذه الجنازة الثانية right دونك لازم تاخد right tout simplement. باهي then باش نختارو لهني key. دونك لهنا شنو باش نقولو if نعطيه key example باهي input dot get key code بون لأن تختاروا أي حاجة تحب عليها. معناها example إذا كنت تحب تحط الفاير بutton متاعك هو ماوس دونك جست تعمل لنا ماوس تحط عليه السوري يطلع لك هذيك هنية. مثلا ماوس 0 is the primary button الماوس 1 is the right button معناها البوتون اليسار. هذوما third button en principe السكرول البوتون تاع السكرول. هذيما fourth button بالنسبة للسوريات اللي عندهم more than 3 buttons معناها من الآخر. مثلا يعني في السوري متاعي لهنا عندي بوتون دروا بوتون غوش لهنا معناها بوتون 0 بوتون 1 بوتون 2. دونك من بعد عندي بوتونات لهنا وبوتون لهنا وعندي البوتون تاع دي بي اي. دونك هذوك الكل ياخذهم لك اون كونسيدراسيون شنو عندك.
باهي أني لهنا مثلا باش نختار بوطون اف، دونك اف فور تو سي فاير. باهي دونك لهنا في الاف شنو باش يصير؟ first of all we will play the shooting animation first of all, then second we will instantiate the object. voilà. دونك لنا first of all باش نبدا نعمل الحاجة الأولى اللي باش نعملها اللي هنا اللي هي باش نعاود نجوتي game object another game object public اللي هو باش ياخو البالت بالت. باهي دونك شنجي نعمل كيك باش نعاود نرجع للكاركتر متاعي نعطيه البالت بريفاب. كاركتر عنده واحدة أخرى السنة هي بالت باش نعطيه بالت بريفاب. بعد شنو اللي الفانكشن اسمها instantiate. دونك هنا instantiate شنو باش ينستانسي مثلا هنا مانيش نستعمل الأولى نيدر الثانية كاين تنجم تقول باش نستعملو حاجة كيما هكا ار بون اللي باش نستعملوها هادي بالضبط. باهي دونك لنا باش نقولو شكون الكاركتر اللي باش ينستانسي. دونك لهنا باش ينستانسي شكون بالت. باهي لنا تو باش نشوفو باش نعملو شوية لوجيك. باهي اللوجيك متاعنا فين باش يكون؟ باهي قبل كل شيء باش نكوديو ستيت اللي بار ديفو. دونك اول ما يهبط الكاركتر متاعنا الجن متاعو على اليمين دونك هيز فيسينغ رايت. دونك فيسينغ رايت تبدا ديجا ديكوشي فيسينغ ليفت تبدا ديجا ديكوشي دونك باش يبدا فيسينغ رايت. باهي دونك نحطو هذيك ستيت بار ديفو كيف ننزل على الكرتوشة باش ينستونسي البالت هذيكا في البوزيسيون هذي. باهي دونك شنو باش ناخد هنا باش ناخد قلنا ليفت ما هيش منزولة دونك باش ينستونسي في الرايت. دونك بالت position right dot position. باهي حاجة بركة لهني transform dot ايه لحظة. باهي هني palette position right dot transform dot position. باهي والثانية اللي باش ياخذها دونك هو قالك معناها غادي كي سوا بولين قلنا احنا باش نخدمو على هذيا الكاترنيان. دونك الكاترنيان زادا كيف كيف نجم نعمل هنا بالت dot position not transform dot rotation. دونك ديجا هذيك ترتورني الفالور اللي حاجتي بها. دونك هذا فيرست اما it's not the way to do it خاطر لهنا لازم ناخذ en consideration حاجة اسكو اني I'm facing left ولا I'm facing right. If I'm facing right instantiated in the position right. If I'm facing left instantiated in the position left. دونك لنا باش نوليو نعملو if سهلة برشا الحكاية انا دوت بلاصة سيت المرة هذي باش نعملو get boolean ونسميو اسم البوليان. دونك لنا facing left. دونك if facing left is true باش يعمل example هذي غير لحظة. باهي else if it's false you will do this. دونك لنا if it's true دونك لهنا جوست باش نبدل الاسم تاع هذي left لنا زادت تولي left. فوالا
الشوتينج ديجا ناديت لها في وسط الابديت نتاعي. دونك I think it will works. فوالا باهي حاجة برك توا لهنا باش نعملها. باش نعاود نرجع لهنا جوست نحب نوريكم حكاية سامبل على الآخر. دونك لين نعاود نوخر باهي مش مشكل. دونك لنا كيف ننزل كي تلاحظوا فما برشا اوبجيكتس قاعدين يتعاملوا يتكلوناو، وهذيا it's something bad على الآخر على الجيم نتاعك، سيرتو معناها for the fact انك الجيم نتاعك تمشي ترزان. على قد ما تزيد اوبجيكتس على قد ما تمشي ترزان. دونك لنا باش نمشيو نعملو حاجة سامبل على الآخر، باش نكوديو سكريبت باش نجتيه البولت باش نعطيوه تايمر باش يفسخلنا معناها باش ينحينا البلد هاكي. باهي دونك لنا نجيو في وسط سكريبت. باهي باش نصنعو نيو سكريبت نسميه لنا بلد بلد هكا مثلا. باهي دونك باش نحلو او ميم طون باش نافكتيه للبلد البريفاب بيان سور. دونك لنا way to do it an easier way. دونك جيست تعمل هكا تكتب اسمه يطلعهولك سنس هو موجود فرد بروجكت. دونك يطلعهولك. باهي دونك let's wait for it to open. فوالا باهي دونك لنا باش نمشي نعمل حاجة سامبل على الآخر اللي هي public. bon let's keep it private game object باهي وإلا let's call it rigid badge to d. bon let's see I don't think bon كان مشيتش to d تنصلها. باهي دونك لنا player. باهي أول ما تبدأ الجيم player equals game object dot find. bon لنا game object dot find game object with tag. دونك لو وجي على التاج نتاعو اللي هو player. شلو وجي على التاج player tout simplement. باهي point get component لنا فما حاجة شو نبدلها اللي هي شنو اللي ناخو التايب نتاعو animator. فوالا تالي لهنا ناخذلو animator accept هكاك. باهي دونك الفانكشن هادي شنو باش تعمل؟ أول ما تبدا الجيم يمشي يشوف لي البلاير باش يافكتيلي للبلاير الفاريبل نتاعي. معناها بلاص انو نعملوها دون فاسون بابليك عملناها لهنا برايفت و ريكوبيرينا الفالور نتاع البلاير. باهي الحكاية هادي نجمو نعملوها في الابديت كيما نجمو نعملوها في بلاصة أخرى. دونك باش نعملوها في الابديت طول على خاطر ديجا مانيش برشا معناها مانيش كود رزين على البلد سكريبت سامحوني. باهي دونك لنا private float. دونك هذه this this traction time باهي equals 3f. دونك لنا باش نقول
معناها البلت متاعي بعد 3 سكوندات لازمك تتنحى. واضح؟ باهي. دونك لنا باش نفسركم جوست علاش خديت الاوبجيكت هذا. كي لاحظتم بكري كي نعمل في الانستانسياسيون نتاع نعمل في الانستانسياسيون نتاع البالت كان ديما تاخو سواء معناها كان ديما تتانستانسا في بلاصة برك. باهي. بون لنا نجم نعمل حاجة أخرى. كي نعمل هكا. باهي نقولكم حكاية. فضل نخليها هكاك بعدها باش نبدلوها. باهي. دونك لنا باهي. دونك هذيا في بلاصة باش ناخذها اوف تايب انيميشن باش ناخذها facing left ديريكتومون باش ناخذها اوف تايب boolean. باهي facing left of type boolean. دونك لنا we have to get the boolean دونك facing left. دونك لهنا جوست حاشي بالفالور تاع اول ما يتنستانس لوبجي اعطيني اسكو البلاير از هي facing left ولا facing right. دونك لنا تو سامبلومون باش نقولو if facing left is true. دونك لنا شنو باش يعمل اي باهي if facing left is true. دونك باش ناخو variable of type. دونك الفاريبل اللي باش ناخذها type sprite render. دونك جوست باش نعمل الروتيشن باش نقلبها على الاكس. باهي. دونك اللي نجم نعمل هنا game object dot get component. بون باسكو باش نستعمل على ال current object دونك لازم تكون بفاصون هيك game object dot get component of type sprite renderer. باهي dot flip x هي بار ديفو فولس قاعد يهبط مقابل الغاتش. دونك إذا كان facing left is true دونك لازم نقلبها equals true. that's all. باهي هذه حاجة. بون هذه زاد انستركسيون باش تصير مرة برك دونك زيد على الاخر نعملها في بوكل اف. فرض المهم تخليها الاف تنستعملوها مرة جاية حاجة برك الحين باش نعملوها في الفويد ابديت. دونك destruction time timer minus equal time dot delta time بون فيرجول. دونك لا نقولو if destruction timer less or equals to 0. دونك وقت شنو باش يعمل destroy game object. Voilà, that will do. Let's try it out. هنا كيمشي من يسار انستانسي واش يعمل في الروتيشن. باهي let's see why. اما الحاجة باهية انه الاوبجيكتس قاعدين يطلعوا قاعدين يتنحوا.
دونك جيست نكمل البارتي هذيك هاكا. that's our last part. باهي ولاو ديما مقابلين هنا. دونك لنا let's test it وليو خير. دونك if facing left خاطر اي في الوايد ستارت متاعي قاعد ديما ينستنسي فيها فرد معناها فرد شيرة. باهي if facing left دونك if it's true لازم يقلب else ما يعمل شيء خاطر هي تهبط ديجا facing right. فوالا دونك let's try it again. هكا هذه كم رجلة وهذه كم رجلة. فوالا حاجة باهية معناها يعني حتى كي نبقى ننزل اف at a certain point البلت يتنستنسيو بعد يتنحاو كان نشوفو لهنا. فوالا هما مي after 3 seconds قاعدين يتنحاو. هذاك اللي يخفلنا الجيم بتاعنا. Donc that's it for this session and see you to the next session. Hopefully you like it. والسلام.